بلادهم خير من بلادنا. هذا شيء لا جدال فيه. كنا نريد قد انكشف الغطاء وعرف كل واحد بقيمته الحقيقية، قيمته البشرية وقيمته السياسية، أن يعرف الناس مع من شرنا الله في الجوار. كنا نريد أن يعرف الناس النوايا الحقيقية لمن هم. هاك. النوايا الحقيقية يساكنوننا ويجاوروننا، ولله الحمد سبحانه وتعالى. المغرب يبدو ان المغرب عنده مشاكل معنا. يقول ما عندنا حتى مشكل مع المغرب. الصراحة انا قلت وقلتها رسميا وقلتها في عده مناسبات، احنا ما عندنا حتى مشكل مع المغرب. على تبون، تبون الكذاب، لا حول ولا قوة إلا بالله. الجزائر قوة ضاربه، العالم كله معترف بالجزائر الا بعض الجزائريين. واذكر الجزائر واسغى ان ذكر اسمها تجد الجبابرة ساجدين ركعا. هانا كبرنا هكا. لن نعود للطاولة المستديرة، لن نعود إليها، هذا ليكن واضح. ابراهيم غالي وبعد ذلك مع البوليساريو، لا تم دائما مسؤول في البوليساريو، ولكنه لم يكن مؤثرا ابدا نظرا لضعفه وضعف شخصيته، لهذا اختارت الجزائر لضعفه لكي تسيطر عليه، لكي يبقى خاضعا للسلطة لا اقل ولا اكثر، ولهذا منذ تولى السلطة في البوليساريو لم يغير اي شيء. بغيت نسقسيكم، شكون اللي حيوان، نتوما ولا هما؟ شكون اللي حيوان؟ كاش الحيوان قدكم؟ هذا تنظيم zéro، stade براقي اللي يقول لك تنظيم وشاني وما عم باليش، zéro. يبيعوا لك تيكيات وما تدخلش، راك معايا؟ دوكا هذه وشنو، حقره ولا وشنو؟ علاش انا تبيع لي ticket وما تدخلش؟ اكتب لي فيه ممكن ما تدخلش يا المسؤول، يعني راك منظمها ما عم بالك. يسأله أي البلاد أحب إليك يا رسول الله؟ مكة والمدينة. الجزائر. ثم قال ماذا؟ قال الجزائر. ثم قال ماذا؟ قال الجزائر. هذه راه ماشي سلوقيه. وشنو هي؟ دوبير مان. بيبو، الشيء اللي أنا نشوف فيه تاع بيبو هي 8 ans، c'est la même chose. الجزائر قوة ضاربة. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر إلا بعض الجزائريين. ثم قال ماذا؟ قال الجزائر.